أنا الأستاذ قيس سعيد، الأستاذ القانون الدستوري. أستاذ قيس، أستاذ قيس، تحية وأهلا بك. الو، اهلا وسهلا. مرحبا بك أستاذ قيس. مرحبا بكم، اهلا وسهلا بكم. من خلال تخصص أستاذ قيس سعيد، كيف يقرأ هذا القرار الذي جاء على لسان رئيس الجمهورية اليوم بإعلان حالة الطوارئ في تونس لمدة شهر ابتداء من اليوم؟ نعم، هناك جانبان. اولا هناك الجانب القانوني وما خوله الدستور لرئيس الجمهورية في هذا المجال، وتحديدا الفصل 80 من الدستور الجديد لتونس الذي اتاح لرئيس الجمهورية اتخاذ تدابير استثنائية دون ان يحدد محتواها، ولكن اتخاذ هذه التدابير مشروط بجملة من الشروط الموضوعية. يجب ان يكون هناك خطر داهم، وقد ورد منذ قليل في خطاب رئيس الجمهورية ان هناك خطرا داهما، ولكن تحدث عن الأسباب الاجتماعية والاقتصادية والأمنية، ولكن الخطر الداهم المنصوص عليه في الدستور لا يجب أن يقتصر على ذكر الأسباب أو على قراءة للأوضاع، بل يجب أن يكون مهددا لكيان الوطن أو أمن البلاد أو استقلالها. وأكثر من ذلك، ينص الدستور بالفصل 80 المذكور على أنه يتعذر معه السير العادي لدواليب الدولة، فالأمر يتعلق بشروط لا بد أن تتوفر، فهل توفرت كلها؟ نعم، ولماذا نعم، اليوم نعم، هذا هو بعد حوالي أسبوع من عملية سوسة، نعم، وبعد مأدبة الإفطار التي تم تنظيمها وكأن الأمور عادت إلى نصابها، يعني ثم لماذا بعد حزمة الإجراءات التي أعلن عنها رئيس الحكومة أثر اجتماع خلية المتابعة والأزمة، لماذا هذا الإجراء اليوم؟ يعني في علما وأن الشرط أو الشروط الواردة بالفصل 80 قابلة للنقاش كثيرا من هذه الناحية. على صعيد آخر، هناك شروط شكلية وقد أشار رئيس الجمهورية إليها منذ قليل، وهو الشرط الأساسي المتعلق باستشارة كل من رئيس الحكومة ورئيس مجلس نواب الشعب. ولكن الفصل 80، وهنا نقص بالباب الأحكام الانتقالية من الدستور، ينص على ضرورة إعلام رئيس المحكمة الدستورية، شرط غير متوفر لأن المحكمة الدستورية لم تنشأ ولم ترسى بعد، ولا يمكن أن تحل الهيئة الوقتية المكلفة بمراقبة دستورية مشاريع القوانين محلها. ثم أشار إلى أن الحالة الطوارئ تدوم أو ستستمر ل30 يوما. نعم. وبالنسبة لهذه المدة هي التي تم التنصيص عليها أقصاها. نعم، 30 يوما. لأنه لماذا؟ يمكن أثر ذلك أن يعهد إلى المحكمة الدستورية بطلب من رئيس مجلس نواب الشعب أو 30 من أعضائه البت في استمرار الحالة الاستثنائية من عدمه. يعني هذا لم يكن من قبيل الصدفة أن تمت الإشارة إلى مدة 30 يوما. ثم من جهة أخرى أو على صعيد آخر، تمت الإشارة إلى أن النظام القانوني المنطبق هو النظام الذي حدد حالة الطوارئ في 26 من جانفي من سنة 78 و900 وألف، وهو نظام تم تحديده عملا بالأمر عدد 50 الصادر في نفس اليوم. نعم. علما وأن هذا الأمر اعتبر في ذلك الوقت مخالفا للفصل 46 من دستور 1 جوان 59، والفصل 80 هو تقريبا اقتباس في كثير من جوانبه في كثير من عباراته من الفصل 46 من الدستور القديم لتونس، دستور 1 جوان 59. تمت الإحالة إذن إلى نظام حالة الطوارئ وليس لأي نظام آخر، لأن الفصل 80 يتحدث عن تدابير استثنائية دون تحديد النظام. رئيس الجمهورية قال إن الأمر سيتعلق بحالة الطوارئ وعملا بالنظام القانوني الذي تم وضعه في 26 من جانفي من سنة 78. نعم. لأن قلت كان يعتبر غير دستوري
نعم. إذا أستاذ لأنه قيس، جاء بقواعد أو بعقوبات كان يفترض أن تكون من ميدان القانون وليس من ميدان السلطة الترتيبية العامة التي كانت مخولة لرئيس الجمهورية في ظل دستور 1 جوان من سنة 59. نعم، شكرا لك على هذا التوضيح أستاذ قيس، وأنت دفعتني إلى طرح مزيد من الأسئلة لأستوضح من خلال يعني جاء على لسانك. مثلا تحدثت قلت هناك جملة من الشروط الموضوعية، نعم. ولا يكفي فقط ذكر الأسباب نعم. أو أن تقول بأن الوضع مهدد، وإنما يجب أن تكون هناك يعني هناك ما يضرب الأمن واستقلال البلاد. لا الأمن ويتعذر السير العادي لدواليب الدولة، ويتعذر أيضا تتعلق بضرورة أن تسير دواليب الدولة تسير سيرا طبيعيا. نعم. ثم أن الوضع اليوم نعم. يقتضي مثل هذا الإجراء أم هناك أسباب أخرى أم هناك أو لا نعلمها أو أوضاع لا نعلم تفاصيلها؟ في كل الحالات هناك الجانب القانوني قابل للنقاش، الجانب السياسي غير واضح، والنظام القانوني الذي تم الاختيار عليه هو بدوره قابل للنقاش، وقد نوقش كثيرا على مدى عقود منذ أن تم إرساؤه في مفتتح سنة 78 و900 وألف أثر الإضراب العام الذي تم إعلانه في يوم الخميس الذي يعرف بيوم الخميس الأسود. يعني النظام حالة الطوارئ منظم بالأمر، وكان يفترض أن يكون بقانون يعطي بعض الاختصاصات الواسعة لوزير الداخلية وللولاة، وهناك نظام خاص ونص على تفاصيله الأمر المذكور. نعم. أستاذ قيس، الشروط الشكلية برأيك أنت هي غير مستوفاة من استشارة؟ نعم، هو بالرئيس الجمهورية لأنه رجل قانون ذكر الاستشارة ولم يذكر الإعلام. بالنسبة إلى الشروط الموضوعية أعتقد أنه من حقنا أن نتساءل لماذا هل هناك هذا الخطر الداهم الذي يهدد أمن واستقلال الوطن؟ هل هناك تعذر للسير الطبيعي للسلطة العمومية أم لا؟ كل هذا كما قلت هذه شروط نص عليها الدستور، وما نراه اليوم وما نلاحظه أنه ليس هناك ما يدعو إلى اتخاذ مثل هذه القرارات، اللهم إذا كانت لرئيس الجمهورية ولا السلطة المعنية معلومات لا نعلمها. نعم، قد يكون لا نعلمه. مهم جدا ما تقول. وأختم معك أستاذ قيس لو سمحت، جاء على لسان الأستاذ بيجي قايد السبسي رئيس الجمهورية أنه في حالة تعرضت تونس لا قدر الله لا سمح الله إلى ضربة أخرى إرهابية على غرار ما حدث في القنطاوي فإن آنذاك الدولة ستنهار. ماذا يعني الدولة ستنهار؟ نعم، الدولة هي مجموع المرافق العمومية، ولكن الدولة التونسية ربما مستهدفة في وجودها بمؤامرات كثيرة ليس بمثل هذه العمليات فحسب. الدولة هي مجموع المرافق العمومية التي يجب أن توفرها للمواطنين. هل أن ضربة أخرى من قبيل ما حصل بسوسة ستؤدي إلى انهيار الدولة؟ لا أعتقد، سوف تكون مؤثرة، ولكن لم تنهر أي دولة في العالم بمجرد حصول عملية إرهابية فيها. كان اليوم المواطنون يتساءلون أسئلة كثيرة: لماذا وقع كل هذا الذي وقع؟ من يقف وراءه؟ وماذا يرمي إليه؟ وما هي الأوضاع الحقيقية؟ وما هي الأسباب التي أدت إلى كل هذه الأوضاع؟ أما أن يقال إن الدولة التونسية رهينة ضربة أخرى، فأعتقد ربما كان ذلك من قبيل المجاز بالدلالة على أن الوضع يقتضي مثل هذا الاختيار مرة أخرى، اختيار يبدو على الأقل في الظاهر قابل للنقاش كثيرا. نعم، شكرا لك أستاذ قيس سعيد، كنت معنا عبر الهاتف. أستاذ قيس سعيد المتخصص، شكرا لكم وتقبل الله صيامكم، ونلتقي إن شاء الله في مناسبة قادمة. وأنت بالأمس نلتقي إن شاء الله، وتونس بدون طوارئ إن شاء الله.